هاي بعد ما راحت ولدنا يساعدوهم، اجانا الجواب من هاي النماذج. ما اريد اعقب على الموضوع، بس خلي يشوف العراق الغيور شلون يعاملون الباقي. اخر يوم الحريق بعد 9 ايام، ابو الغيرة، ابو الغيرة الميليشياوي مارط شواربه ولحيته ولسه ما طلع خرطوم الاطفائيه. احنا بعثنا محمد شياع السوداني وقائد الفرقة الذهبية وقائد فرقة العطوانيين والمرجع بعثنا والسكستاني والخامنائي مشان نطفى الحرائق بالساحل. احنا مشهودتنا، يمدح نفسه على الكاميرا لسه ما طفى ولا زجره، يقول انا ابو الغيرة، احنا معروفين جايين نطفي لكم الحرائق. اقعد اقعد عطواني.